مرحبا بكم قناة احمد جرد، اليوم راح تكون تحديات. اليوم عندنا تحدي الصعق الكهربائي. تحدي هو ان جايبين كلمات ماخذينهم من الانترنت. طبعا اخذنا من ال YouTuber. اي. شفنا YouTuber، بقنا كم كلمة سعودية، عراقية، اماراتية. كلمات، ولازم كل واحد يعرف شنو معنى الكلمات، واللي ما يعرفهم راح يتكهرب. هذا خليها على اقوى شيء. اول كلمة شنك. عندك كلمتين اقدر احطهم جملة. وقف وقف على شنك. خليك طالع. شامخ او عدل، وقف طابور، وقف صعب. حبيبي، قلت 20 كلمة وانا ساعة. وقف على جنب. واحد، اثنين، ثلاثة، بسرعة قبل يتكهرب. راح يطلع لكم الحين الباكر باستاب يضيفوني بسرعة عشان تشوفون شنو صار فيني. حتى الحين. Really, nigga? كهرب. اجزاء. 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 اي لغة؟ يمني، اجزاء باليمن. تعال. اجزاء، لا، محاولتين، انت قلتي محاولتين. يلا افزع. اجزاء يعني استعجل باليمن. يلا الحين. لا لا، لحظة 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 لحظة، زين. لحظة لحظة لحظة، يلا اضغط. طلوع. طلوع مقاطيع، يعني يطلع مبكر. طماع. والله يا كلمات صعبة. على اقوى شيء. فخرانين. ما عندك نص. غلط، باقي واحدة. فخران، زهقان صح؟ اعطيك اياها صح. ايش الهاك؟ ايش الهاك؟ هاك شنو السوات؟ ها؟ شنو السوات؟ شبرية اماراتي. شبرية؟ شبرية. جملة. وانا مريض كنت طول اليوم على الشبرية. لا، هذه spicy. هذه، يلا اعطيك واحدة اخر مرة. على فراش صح؟ انا مو قايل لك احسن؟ ايه صح. الكلمة الرابعة دلكو. دليكو. دلكو صح؟ دليكا. غلط. لا لا لا. يلا. ها؟ تبون؟ غلط. نظفه. يلا كرم. يستاهل، لا لا والله. كرم والله والله. مو لازم، خلاص. نيم. ها؟ نيم. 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 ذيك المرة كنت نيم، عشان كذا ما قدرت اطلع. نايم. صح. الكلمة الأخيرة كلمة إماراتية، مويم. حطها بجملة. صراحة بعد ما طلعت من الاختبار كنت مويم. تعبان. غلط. دايخ. غلط. حزين. حبيبي انا وياك، يلا انا وياك. يلا. يلا. بس ثنتين ولا ثنتين؟ أربعة. قوة. ما تكرر ساعة زين. فايز التحدي، مبروك. إذا سمعت كلمة من دولتك like. وإذا ما سمعتها هم like. لا تنسى تسوي subscribe وتحط like. كان معكم حلوان. مشاري. مع السلامة. Thank